يا رب، إن في صوتي دعاء، وفي قلبي أمنية، وفي كياني ثقة بك، وفي شعوري راحة نفس، لأنني على يقين بمقدرتك وعطفك، بأنك ستأخذني لحياة أفضل. ولن أقول علمتني الحياة، فمنك قوتي وتفاؤلي واجتهادي، ومنك الطريق وإليك الطريق، ومن كتابك نتعلم، وعلى نهج نبيك نمضي بالحياة، فقربنا إليك يا رب. إلهي، بيدك الأمر كله، علمني أن أتنازل، وأن أسامح، وأن أتقاضى، ولا تجعلني سببا لضيق أحد. اللهم سخر لي من يكون لي عونا على ما أريد وما لا أريد من أمور الدنيا وأمور يا صباح الفل، عاملين ايه؟ تعالوا بقى النهارده عايزه جايبه لكم كده فيديو جديد ومختلف، اول مره تشوفوه معايا على القناه. ده فيديو بقى ايه، فيديو روتيني كده صباحي جميل كده مع الفراخ بتاعتي حبايبي اللي بحبهم قوي قوي. عاوزه اقول لكم بقى ان اكتر وقت بقيت اقضيه مع الفراخ دي اكتر ما بقضيه مع اولادي، تخيلوا. بجد بحب تربيه الطيور وكده، بس ما بعرفش اكلهم ولا حاجه، بس بحاول، انا بحاول، بس بحب تربيه الطيور عامه. جبت بقى كده، كنت في السوق وكده، جبت لهم برضو معايا حاجات من السوق، خيار وعلف ومش عارف ايه. قلت بقى اطلع اكلهم، لان انا كنت سايباهم من قبلها بيوم، ما كنتش حاطه لهم اكل بالليل، فكانوا جعانين جدا، وطلعت لهم بقى بدري، وقلت اعمل لهم كده شويه سلطه ولا حاجه، احنا بس هناكل السلطه، هما كمان ملهمش نفس ياكلوا قطعت لهم بقى زي ما انتوا شايفين خياره كده، وكنت جايبه لهم برضو بعمل لهم خلطه كده علشان تديهم مناعه كويسه. بعمل لهم بقى ايه شويه توم على كوبايه خل، على معلقتين كركم، بحطهم في ازازه، وبحط منهم في الميه كل مثلا يومين، كل يومين بحط لهم في الميه ديت من الخلطه دي. بتبقى حلوه قوي، بتقوي المناعه بتاعتهم. طبعا هم لسه صغيرين، فبجيب لهم بقى علف تسمين وكده، علشان ما برضاش احط لهم فضلات الاكل اللي في البيت، علشان قالوا ايه، ما سالت في الموضوع قالوا ان ده غلط عليهم عشان لسه صغيرين. فانت دايما لو عندك طيور صغيره في في الحجم ده كده، ابدأي معاهم بس بالعلف التسمين، وابدأي معاهم باي حاجه خضره كده يوميا، بس حط لهم حاجات خضره بسيطه، ما تكتريش. وبلاش بقى نحط البقايا الاكل دلوقتي، لما يكبروا شويه ويبداوا ايه يسمنوا كده شويه، علشان ما ما يجيلهمش تعب في بطنهم وكده. وهنا بقى دي كنت عاملاها زي قفاصه، بس لسه بقى هخلصها، هلم العيش الناشف ده كله بفرمه في الكبه، وبعمله لهم بقى على على العلف بتاعهم. وهجيب بقى سلك، وهقفل الخشب ده كله، وهعملها قفاصه، وهجيب بقى فيها كتاكيت صغننه كده، ولما تكبر هبقى سايبها معاهم في الاوضه. وهنا بقى ايه، رحت رايحة على الفراخ التانية عشان نشوف اخبارهم ايه. الفراخ دي اكبر شوية، فانا مش حطاهم مع الصغيرين عشان ما يعضوش بعض. فطبعا ومش جايين في وقت واحد، فطبعا هم مش متعرفين على بعض، فهيقعدوا ايه يعضوا فيهم، الكبار دول يعضوا في الصغيرين. فطبعا هنا بسم الله ما شاء الله، طلعت لقيتهم ايه زي ما انتم شايفين كده، بايضين بقى وعاملين خير اهوت ما شاء الله. فطبعا ده من امبارح، بدي امبارح والنهارده، بدي يومين على بعض. فبرضه قلت احط لهم بقى دول، بس انا دول جايبه لهم علف اسمه علف ايه، علف البياضه، عشان يساعدهم على البيض بتاعهم، ان هو يبقى يتكاثر، وما يبقاش مثلا ما يقطعوش، ما يبيضوش يوم ويوم. لا، لو انت عندك فراخ بالبيض حط لها برضو ايه مع دول ياكلوا اكل فضلات البيت عادي، فايض منك اكل، فايض منك حاجه ما ترماش، حطها لهم عادي، دول ما شاء الله كبروا ويستحملوا، معدتهم تستحمل. لكن الصغيرين ما تحط لهمش اكل فايض من البيت. هنا بقى حط لهم العلف اللي قلت لكم عليه، علف ايه، علف البياض، عشان ما يخليهمش يقطعوا بيض، يساعدهم على البيض. فطبعا ده بحط لهم منه مثلا مره او مرتين يوميا. لو انت بقى عندك فراخ بالبيض حط لهم علف البياضه، ده بيساعدهم ايه ما يقطعوش معاكي. وبرده بغير لهم بقى الميه، شايفين العلبه اللي انا اتبطرت عليها ورميتها دي، هطلع تاني اجيبها دلوقتي وهتشوفوا هعمل فيها ايه. غسلت لهم بقى هنا الميه بتاعتهم، الحاجه اللي فيها الميه بتاعتهم، ونضفتها بقى، وحطيت لهم ميه هنا ما كفتش، بعدت جبت ميه تاني وزودت عليها. بحط لهم بقى ساعات ايه مثلا اي برشامه مثلا تكون تكون مضاد حيوي او كده، علشان ايه تخلي الفرخه يبقى فيها مناعه، ولو في برد ولا حاجه تروح منها، وبتقوي مناعتها. برضو زي ما قلت لكم، الخلطه التانية دي حلوه برضو للمناعه بتاعتهم، اللي هي شويه الثوم على كوبايه الخل على شويه ميه برضو،
ومعلقتين كركم وفي ازازه، وكل يومين تحط لهم في الميه شويه، بتخليهم برضو ايه يعني يبقى ياكلوا كويس ويبقى نفسهم مفتوحه كده على الاكل، بتبقى حاجه كويسه اوي، انا جربتها. هنا بقى خلصت، طلعت الازاز اللي كان فيها الميه، وهم كان قدامهم نضيف يعني مش موسخين، لان انا دايما معاهم وبتابعهم، فلقيت النهارده مش مستاهلين ان انا انضف لهم ولا حاجه. قلت بقى اخد البيض كده عشان ما يتكسرش، لان لما سبته قبل كده يوم او اتنين باجي الاقي ساعات بيض متكسر باين بينقروا فيه كده ولا حاجه فبيكسروها. فقلت ايه اخده بالمره علشان ما يتكسرش، خساره يعني، نستفيد بيه بقى في شويه كيكه، في فطار، في اي حاجه بقى يعني، انتوا فاهمين. مع ان انا ولادي من ساعه ما شافوهم بيقولوا احنا لو مستحيل ناكل من البيض ده، ليه يا جماعه؟ هو البيض اللي بتجيبوه من المحلات ما هو برضه فراخ بالبيض، يقول لك لا مستحيل. ما علينا، ما ياكلوش البيض، انا هاكله مفيش مشكله، يعني هربي الفراخ ومش هستفاد منها. فهنا بقى ايه، لميت، شفت العلبه اللي انا بطرت عليها بقى، جبتها ولميتها، لميت فيها البيض علشان زي ما قلت لكم الفراخ ما تنقرش فيه وتكسره. بس بقى هنا خلصت معاهم بقى، وخلصت لهم وحطيت لهم كمان بصل، قطعت لهم بصل بقى عشان اكمل لهم بقيه السلطه بتاعتهم يعني، وقطعت لهم خيار برضو زي التانيين الصغيرين، وقلت بقى دول اقفل عليهم ونروح برضو نقطع بصلايه كده ونأكد على الصغيرين التانيين. طبعا البصل ده حلو برضو اليوم بيصحصحهم كده. اي بقى خضره وحاجات من دي هشيلها وهنضف لهم، دول موسخين عندهم شويه، هنضف لهم بس بعد ما اقطع لهم بقى بصله كده عشان شايفاهم كسلانين كده شويه. هو البصل بينيم اكتر بس مش مشكله مع الطيور، لا ما تقلقيش خالص، البصل حلو قوي للطيور وبيخليها مصحصحه كده وحلو. هنا برضو غيرت لهم الميه وزودتها، وكده بالنسبه لي خلصت لهم يعني، ومش هيحتاجوا حاجه اكتر من كده يعني. قلت انا هنا كده بالنسبه لي خلاص تمام زي الفل، وخدنا البيض كده عشان ايه احنا نستفاد بيه في اي حاجه، طبعا مش هسمع كلام ولادي مش هاكل منه. ما تنسونوش بقى اللايك والشير، وتعملوا لي الاشتراك اول مره تشوفوا القناه، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تحطوا لنا اللايك الجميل، واستنوني هنعمل فيديوهات حلوه كتير في المطبخ ان شاء الله الفتره الجايه.